Bonjour tout le monde, bonjour mes élèves, bonjour et bienvenue. Aujourd'hui, je vais expliquer dans cette vidéo, Inch'Allah, le bilan des apprentissages ce qui concerne les activités du système nerveux. درس ديال الجهاز العصبي الأنشطة العصبية. Les activités nerveuses sont de trois types. Alors, première, la sensibilité consciente, يعني الحساسية الشعورية. غنحاول نشرح en français en même temps en arabe. Donc, la sensibilité consciente, يعني la motricité volontaire, يعني الحركة الإرادية. et les réflexes يعني الانعكاسات ولا كنسموها أيضا la motricité involontaire يعني الحركة اللا إرادية. السؤال اللي يقدر يطرح هنايا شنو هي لي زاكتيفيتي نيرفوز، يعني ما هي الأنشطة العصبية. الأنشطة العصبية فهي ثلاثة لا أكثر ولا أقل منها، وبالتالي خصنا نكونوا واعيين بهاد الثلاثة الأنشطة العصبية. لي تخوا زاكتيفيتي نيرفوز سون لا سونسيبيليتي كونسيونت الحساسية الشعورية، لا موتريسيتي فولونتير اي لي ريفلكس يعني الانعكاسات ولا كنسموها لا موتريسيتي انفولونتير اللي هي الحركة اللا إرادية. Alors, on passe les organes. Quels sont les organes intervenant dans la sensibilité consciente؟ يعني ما هي الأعضاء المتداخلة في الحساسية الشعورية؟ يعني غادي نحاولوا نشوفوا الأعضاء المتداخلة في الحساسية الشعورية وفي الحركة الإرادية وفي الحركة اللا إرادية. يعني quels sont les organes intervenant dans la sensibilité consciente؟ premièrement alors un organe de sens يعني أعضاء حسية. par exemple هنا غنحاول نديطاي يعني un organe de sens يعني العضو الحسي اللي يقدر يكون هو يعني لابو، يقدر يكون هو لوغاي يعني الأذن، يقدر يكون لوي يعني العين، يقدر يكون لو ني، يقدر يكون لا لونغ اللسان. إذا هادو أعضاء الحسية الخمسة. ان organe de sens يعني ضروري سي ان organe اللي كانترفيون dans la sensibilité consciente. دوزيامون كاين ان كوندكتور سنسيتيف يعني موصل حسي. un conducteur sensitif formé des fibres nerveuses sensitives كيتسمى ليف عصبي حسي، يعني ألياف عصبية حسية. ثم ان سونتر نيرفو يعني خاصنا ضروري يكون عندنا مركز عصبي حسي، والمركز العصبي الحسي يوجد في الدماغ. لكل عضو حسي له مركز حسي ويتسمى الباحة يعني اغ. يعني يعني يوجد في القشرة المخية على مستوى المخ نجد 5 باحات حسية. كما كتعرفوا انني هنا كنحاول نديطايي بزاف لان هذا التلخيص فهو بزاف يعني ملخص بزاف، وبالتالي غنحاول نديطايي كل حاجه بوحدها. الوغ ان سونتر نيرفو يعني مركز حسي، يعني مثلا الا عندنا لابو عندنا لو سونتر ديالها كاين يعني في الباحه الحساسيه العامه يعني خلف شق رولاندو، سكون ابيل ان اير دو سونسيبيليتي جينيرال كي سو تروف يعني افون يعني لو سيون دو رونالدو. بالنسبه للوي كذلك عندها الباحه البصريه يعني اير اوبتيك كي سو تروف يعني هنايا يعني في الخلف الجبهه الخلفيه ديال المخ، ثم ديال لا لونغ ديال لوي ايتترا. دونك يعني عندنا 5 اير سيريبرال، 5 باحات حسيه، 5 باحات حسيه. الوغ نعاود نشوف كذلك quels sont les organes intervenant dans la motricité volontaire. يعني ثانيا ما هي الأعضاء الحسية المتدخلة في الحركة الإرادية. Les organes intervenant dans la motricité volontaire. Premièrement, une aire cérébrale. ضروري تكون عندنا يعني باحة حركية، يعني situé aussi dans la crotte cérébrale، توجد كذلك في القشرة المخية. لكن هذه الباحة الحركية كلكم كتعرفوا بأنها توجد أمام شاق رولانتو، ليس خلف، لأن الخلف نجد فيها ديال الجلد يعني ديال اللمس، الباحة اللمسية، وبالتالي الباحة الحركية توجد كذلك في المخ ولكن أمام شاق رولانتو يعني دوفون يعني سيون دو رونالدو. ثم كاين كذلك العضو الثاني الخاص اللي هو ان كوندكتور سنسيتيف يعني كذلك موصل حسي. سيكون هنا موصل حركي هنا خطا، سيكون ان كوندكتور اللي هو موتريس، يعني خصنا نسموها ان كوندكتور موتريس ماشي ان كوندكتور سنسيتيف وانما ان كوندكتور موتريس او دي فيبر نيفو موتريس يعني او الياف عصبيه حركيه. ثم العنصر الثالث ان اورغان افيكتور اونتر بارونتيز كنسمو يعني العضو المستجيب او كيتسمى العضله sous contrant quand il reçoit l'influx nerveux centrifugé يعني فهي تتقلص عند هذه العضلة، فهي تتقلص عندما تتوصل أو تستجيب تصلها السيولة العصبية الحركية كتسمى سونتريبيد يعني السيولة العصبية النابضة. سونتريبيد أو سونتريفوج فهي سيولة عصبية حركية حسية مركزية. بالنسبة ل troisièmement dans le cas
دو ريفلكس ميدولير، يعني في حالة الانعكاس الشوكي، يعني لي زورغان انترفينون دون سات اكتيفيتي، يعني في النشاط الثالث اكتيفيتي نيرفوز، يعني سون ان ريسبتور سنسوريال، يعني مستقبل حسي باغ اكزومبل لابو. اون برون نيسونس دان فلو نيرفو على مستوى يتم انشاء السيول العصبيه. ثم ثانيا خاصو ان اورغان سنسيتيف، يعني يعني موصل حسي، يعني هو ليف عصبي حسي. ان كونسونتر دو ريفليكسيون، يعني مركز الانعكاس، يعني سي لا موا ديبينير اللي هو النخاع الشوكي. ثم ان كوندكتور موتور اللي هو يعني موصل حركي، اللي هو الياف عصبيه اللي هي الياف عصبيه حركيه. ثم ان اورغان افيكتور، يعني العضو المستجيب، مستجيب حركي اللي هي العضله اونتر بارونتيز مسكول كي افيكتو لو موفمون، يعني كاليفي دان فولونتير. الوغ هذا هو يعني واحد لو بيلون دي زابرونتيساج qu'on vous pouvez prendre ou capter dans cette dans يعني الشابتر ديال لو سيستيم نيرفو. جينيرالمون خصنا نعرفوا بان كاين 3 اكتيفيتي نيرفو، 3 الانشطه العصبيه اللي هي الحساسيه العصبيه، الحساسيه الشعوريه، والحركه الاراديه والحركه اللا اراديه، يعني لا سنسيبيتي كونسيونت، لا موتريسيتي فولونتير، لي ريفلكس لي ريفلكس. ثم كل اكتيفيتي عندها لي زورغان اللي كي انترفيان. كما كتعرفوا ان العضله ما يمكنش نذكرها الا في الحركه الاراديه، ونذكرها كذلك انها تتدخل في الانعكاس لانها كمستجيب حركي. ثم كذلك بالنسبه الباحات، فهي الباحات الحسيه فهي 5 توجد. بالنسبه للحساسيه الشعوريه توجد كلها في المخ، كلها والمركز ديالها. ثم الباحه الحركيه وحيده اللي هي سادسه، ولكن فهي توجد في المخ ولكن امام شاق رونالدو. وبالنسبه للمركز العصبي الحسي، المركز العصبي الحسي كنقولوا بالنسبه للمخ لان الباحات فهي مراكز عصبيه حسيه. ثم بالنسبه المركز العصبي الحركي اللي هي باحة حركية. ثم بالنسبة للمركز العصبي بالنسبة للانعكاس اللي هو النخاع الشوكي. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.